السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال، فرحانات ناشطات كيف العاده. توحشتكم بزاف اخواتاتي، وديروا واحد ال like قبل ما تشوفوا هذا الفيديو، تشجعوني وتحمسوني ان شاء الله باش نرجع معاكم الفيديوهات ديال الحماس والنشاط. اليوم جايين عندي الضياف وشديت بعض اللقطات من داك الشيء اللي كنت كنوجد فيه. هنا اول حاجة البنات غادي خصني نوجد goûter وعشاء في اقرب وقت وبالزربه، ما خصنيش يعني نتعطل. هنا البنات كيف كتشوفوا غادي نشارك معكم الوصفة غير بفمي لان ما كنتش ناوية نسجل، جا داكشي على غفلة. درت 3 ديال البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده و vanille وخماره ديال الحلويات، ودرت البنات الدقيق حسب الخليط. غادي ندير واحد الكروستاطه من بعد ان شاء الله وغادي نشاركها معكم في اخر الفيديو، لان غادي بداك الشيء كيف ما انا كنوجد كيف ما انا كنصور، يعني ما وريتكمش داك الشيء بانتظام. هنا البنات حطيت العجينة ديال الخبز كتعجن. هنا بديت كنوجد، سلقت البطاطا، les carottes، وجدت اخواتاتي هنايا اللوبيا الخضراء، يعني البرقوق. كنحاول ما امكن كنستغل الفرصة. الخبز ها نتوما كتشوفوا حدايا كيخمر، كنستغل الفرصة كنشعل البوطات كاملين، داكشي اللي ساهل كنسبقوه هو الاول. هنا وجدت واحد الدغميره ديال البصله والكفته والفلافل، وزدت عليهم ال vermicelle وشوية ديال القزبر والمعدنوس، وغادي نعمر بهم هاد البسيطلات هكا كيجيو صغارين باش غادي نديرهم ان شاء الله مع هذيك la salade. المهم هذا عشا خفيف ظريف مزروب. هنايا حبيبات ديالي قرصت الخبيزات، كتعرفوا الا جايين عندك الضياف ما تقدريش تجيبي الباكيط من برا ولا تجيبي داك الخبز ديال الزنقة، من الاحسن الواحد هكا تتعجني vite fait. هنا كيف كتشوفوا البنات كنحاول كن organiser الوقت ديالي، ما عنديش هنايا ال papier ديال ال cuisson، حاولت كندير بداكشي كيف العادة اللي موجود عندي في الدار. هذيك الكروستاطه اللي وريتكم درت فيها 3 البيضات وبحال الشكل ديال العجينة ديال الكيك، وهي كديروها بحال الشكل ديال الصابلي، كتحطوها في ال moule، كتعمروها بالشوكولات اولا بال confiture وشوية اللوز، وكتزوقوها كطيب كتجي روعه البنات. هنا غادي نبدا كنقاد في la salade اخواتاتي. المهم انا فقط كما قلت لكم ما ناوياش نهائيا غندير الفيديو لانني كنت مزروبه، غير قلت علاش لا. راكم كتعرفوا الواحد ملي كيكون خدام كيكون مشغول برا، وخاصة الا كانوا الاولاد، alors تيكون الواحد غير جري جري. mais ملي كيكون عندك جاي شي ضيف يعني ما كيكونش عندك الوقت فين غادي تصاوبي كل حاجة على راحتك، يعني كان داكشي vraiment مزروب اخواتاتي. كما كنقولوا بحال ماشي ضياف الغفلة، mais كنقول لكم دائما هاد الكلمة، يعني فاش كيكونوا جايين عندكم الضياف وداكشي كنحاول ما امكن ندير طبيله زوينة، au même temps حاجة اللي ما تاخذش هي الوقت بزاف، حاجة تعمر العين وتكون مشبعة، au même temps يكون فيها شوية الخضرة شوية الحيمات داكشي اللي كتب الله. وفي نفس الوقت اخواتاتي كنحاول ما امكن كندير هكا بريوات ولا بسيطلات ولا حاجة اللي كتكون خفيفة بداك الشيء. كما ديما كنقول لكم اللي عندي في الدار ما كنهرش راسي بزاف، اللي موجود عندي كنبتكر من هنا ونخربق من هنا وندير من هنا، كنلقى راسي الحمد لله صايبت حاجة من داك الشيء اللي موجود. هنايا خواتاتي كتشوفوني كنعمر déjà في اتاي parce que الضياف ديالي غادي يجيو، ما عرفتش est-ce que goûter est-ce que عشاء est-ce que entre ال goûter والعشاء. المهم انا اللي في بالي هو خاصني نوجد الطبلة تاع ال goûter، يعني الا جاو يعني قبل وقت العشاء باش نصيبوا شي حاجة علاش نبركو، sinon الا جاو مع وقت العشاء غادي نتعشاو وهذيك الطبيله غادي نشربوا منها ان شاء الله من وراء العشاء. انا هذا هو ال système ديالي، ما نكذبش عليكم. كيجي عندي شي حد كنبغي دائما ندير ديك الجليسه ديال اتاي ولا بد منها، plus الا وجدتي غدا ولا عشاء ثاني كتبقى حاجة اخرى، ولكن ديك الجلسة ديال اتاي لا يعلى عليها، كتبقى حاجة اللي زوينة بزاف بزاف. ماشي المهم هو الماكلة، المهم هو الجليسه، يعني فاش كتحضري ديك الطبيله فيها اتاي وديك الجليسه وهذا كتجي حلوة كتجي زوينة، كل واحد كيبرك تيهضر كي changer les idées، كيكونوا بزاف صراحة ديال الحوايج اللي افتقدناهم، خاصة هنا في هاد البلاد ديال الغربة. ماشي بحال في البلاد الناس كيشوفوا الحباب والعائلة، هنا يلاه كتشوفي شي واحد مرة فين وفين، يعني فاش كتشوفيه كتكوني موحشه ديك الجلسة وداك الشيء. هنا خواتاتي غادي نزيد البيض على هذيك la salade، وفي نفس الوقت. غادي البسيطلات طابو، ما غادي نحطهم ان شاء الله في هذاك ال présentoir تيقرب الوقت. درتهم غير في ال four البنات، طابو ناشفين مع شوية ديال الزبيده دهنتهم وصافي اخواتاتي، جاو فنين ومقرمشين. تقدروا تزيدوا فيهم شوية الحار، تقدروا ديروهم بال poulet باش ما بغيتو. المهم البنات هو الانسان يعدي بداكشي اللي عنده. وديما اخواتاتي كيف ما كنبغي نقول لكم هو التجهيز المسبق، انك تتوجدي داكشي ديما قبل ما كيجيوك الضياف، ما تجيش تبقاي باركه مرخيه في الدار تسناي حتى يدخلوا الناس عاد تبداي تنجري في خيزو، تبداي تسلقي في البيض، وتبداي تقشري هنا وتقطعي هنا وتحطي هنا وتقلبي على الكيسان. قبل ما يجيو الضياف دائما، واخا يكونوا ماشي ضياف، واخا يكونوا la famille، انا الحمد لله ضيافي يعني راه من العائلة، ماشي ضياف بعادين عليا ولا الدنيا هانيه، au contraire كنوضوا كلشي كيتعاون في الكوزينة، كل واحد كيدير حاجة، الدنيا هانيه. غير انا الطبيعة ديالي كيعجبني الا مشيت عند شي ضيف انا يعني كتلقاي كلشي واجد، كتبركي كتضحكي كتحتي كدوزي وقت زوين، ماشي كدوزي وقت وانت يلاه كتقشري في البيض، يلاه كديري في هادي، يلاه كتعرفوا فاش كيجي الضيف صافي كيتخربق الانسان ال programme ديالو، ما كيبقاش يقدر يدير داكشي براحته. par contre فاش كتكونوا بوحديتكم في الدار كتوجدوا، توجدي المائدة ديال ال goûter، توجدي الكيسان ديال القهوة، توجدي الطباصل، الطبلة تست فيها تقاديها، les boissons، كل حاجة تحطيها على حقها وطريقها. هنا بقى لي ال dessert. هنا شافني راجلي كنصايب في هذوك كنقطع في هذوك الكيويات وبدا كيستف معايا، قال لي سيري سيري انت قضي الشغالات الاخرين شنو كتخربقي، خليني انا نحطهم لك هنايا. المهم انا كنصاوب وحنا باركين وتندوزو في الوقت وتنضحكوا مع بعضياتنا. ها نتوما تتشوفوا البنات هذيك سميتها البنانه، دار ليها الكرون و دار لها العينين. المهم حنا اختي، المهم هو المشاركة، المهم الواحد اختي هو يضحك وهو يتجمع مع la famille ومع الحباب، هذيك هي الدنيا وما فيها. هنايا خواتاتي شوفوا سميتو الخبيزات تبارك الله كيفاش جاو فنين، عرفتي هشيش طيب على مزويناتو تبارك الله، جا فن. المهم اخواتاتي ودابا غادي نمشي باش نوجد الطبيله ديالي. طبيله جد متواضعة، هذوك ديال طرز الحسابه البنات، ال nappe الابيض ديال طرز الحساب فني، راكم عارفين التقاليد المغربية ديالنا، انا تنموت عليهم هادو. فاش كيجيو عندي الضياف كنحاول ما امكن كنحط فيهم، mais كنحط فوقهم هادو. علاش؟ فاش كيجي عندك شي واحد مثلا عنده الدراري الصغار، الدراري الصغار ما كيعرفوش، alors يقدروا يقيسوه بالخرقوم ولا بالماكله فيها التصفيره وداك الشيء، alors كيطاشاو. وهادو زعما ما كيبغيوش التكرفيس، كيبغيو تحطي فيهم زعما ما يكونش فيهم هذا ما يكونش فيهم اليدين بزاف باش ما كيديروش. واخا انا هذا كنديروه في جافيل البنات، ما كيوقع ليه حتى شي حاجة. البنات اللي بغاو فالف مرحبا بهم، راه كاين عندي انايا عندي يعني في المحل ديالي كنبيعهم، والارسال راه في اوروبا كاملة، عندي في الخضر وعندي في البوردو، كان عندي في ال doré وفي الزرق، ولكن ما بقاوش، بقى عندي غير الخضر واقيلا شي واحد ولا جوج، وباقي عندي واحد في البوردو. كيجيو غزالين هكا. صافي غادي نوجد كيف كتشوفوا الطبيله ديالي باش نرتاح، ملي يجيو ضيافي نبرك معاهم، نضحك معاهم، يعني نكون هاد او زاقيه، ماشي نكون كنطير وكنزل وغاديه جاية وباقا كنقشر في الخضرة مضاربة معاها. alors التجهيز المسبق دائما كيعطيك راحة نفسية الا جاوك الضياف، au même temps كتبقاي tranquille. هنا غنحط الطبيصلات. المهم البنات المواعن عرفتوا والله كلشي ولا عندي تفارد ليا حتى حاجة، يعني ما بقاش عندي شي طقم ديال الطباصل وداك الشيء. يلاه دابا درت واحد la commande ان شاء الله باقا ما وصلاتنيش. طبيصلات هكا جايين في الابيض وفي ال doré، شي حاجة اللي زوينة بزاف، اللي غادي ان شاء الله ندخلهم هكا للدار. هنايا كيف كتشوفوا وجدت الطبيله ديالي، طبيله جد مناسبة خواتاتي. شعلت شوية ديال الضوا والشميعات، البخور كيف كتعرفوا دائما عزيز عليا نبخر الدار، الا كان شي بخيره هكا كتبخروا تحيدوا الريحة ديال الطياب. حطيت البنات شوية الشوكولا وتميرات اللي كتب ربي اخواتاتي باش هذيك الطبيله من بعد نسهروا بها، لان ضيافي ما جاوش في وقت ال goûter، alors وصلوا حتى لوقت العشاء، يعني العشاء déjà واجد، حنا غادي نتعشاو به. وديك الطبيله راه غادي نخليها ان شاء الله لمن بعد تا نتعشاو ونساليو، عاد باش نبركو تمايا نشربوا الكويس ديال اتاي. شوفوا الخضر شحال كيجي غزال، كيجي ملكي، كيجي لوين فنيون صراحة الله. ايوا البنات هذه هي المائدة ان شاء الله ديالي، ان شاء الله تعجبكم يا ربي. كي طيبة البنات العشاء انا غادي نوريه لكم دابا. ها هي البنات la salade، هنا وجدت في دوك الكويسات شوية ديال la sauce ديال la salade، وهذوك البسيطلات حتى هما اللي طابو ها هما حطيتهم، خليتهم واحد شوية تحمروا من التحت بزاف، وفاش طفيت الفران ما جبدتهمش، يعني كان خصني نجبدهم tout de suite ما جبدتهمش. انا قلت خليهم يبقاو سخان، ولكن بحال زادوا تقرمشوا اكثر من التحت، mais جاو فنين، جاو زوينين، خاصة الا درتو فيهم شي شوية ديال الحارة كيجيو غزالين. هنايا البنات سلطة شليضه simple عادي، داكشي ما كاين ما نكلفت الحمد لله على راسي ما والو، بالموجود اللي عندي في الدار. وهذه هي العشيوه المتواضعة ديالنا. من بعد حبيباتي طيبت اللحم بالبرقوق، اللحم بالبرقوق البنات، طريقه مغربية. la prochaine fois ان شاء الله كنواعدكم. دابا غير تصورت هاد اللقطات قلت والله حتى نشاركهم مع البنات، بما ان كلشي يعني فاش كندير les lives في انستغرام في الفيسبوك كلشي كيقول لي امال رجعي لينا اليوتيوب، امال شحال هادي ما شفناك. قلت والله حتى نرجع بهاد الفيديو اللي déjà انا كنت مصوراه قبل، غادي نرجع نشاركو مع البنات، وان شاء الله من بعد نبدا نصور لكم مرة بعد الوصفات والجديد باذن الله. ها انتم البنات مريقه بالبرقوق والحيمات البنات، المليجات تبارك الله خاطره وغزاله وزوينه مع خبيزات ديال الدار. تعشينا الحمد لله البنات. وهنايا جيت للطبيله اللي قلت لكم déjà اللي وجدتها على حساب ال goûter، شوية les fruits secs، chocolat، وهذيك ال crostata راه نشاركها معكم la prochaine fois. ال crostatina فنه درتها باللوز وبهذا سميتو ال confiture ديال ال fraise والدكيكه البنات، وبصحتنا وراحتنا. وشكرا لكم بزاف على المتابعة. اللي باقا ما دارتش like دير like اخواتاتي، شجعوني وبارطاجيو ال live، وما تنسوش انكم تتابعوني في الفيديوهات ديال الفيسبوك. راني تقريبا كل اربعاء وجمعه كندير live البنات على الساعة 8 مساء. دخلوا ديروا سلطانه امال، راه غادي يطلع لكم la page ديالي في الفيسبوك وفي الانستغرام، وتابعوا دائما الجديد ديال الملابس، المحجبات، البلدي، الرومي، اي حاجة كتخصكم واي حاجة كتعجبكم راه كنجيبها باثمنه جد مناسبة البنات. يعني كيخص غير تدخلوا وتشوفوا. بالنسبة للاخوات اللي كاينين في اوروبا وتيبغيو داكشي اللي كيكون مستور، اللي كيبغيو حويجات هكا غزالين، راه كندير الارسال في اوروبا كاملة البنات. خليوا لي اللايكات ديالكم، les commentaires، واحبكم في الله. وغادي ان شاء الله من غدا غنبدا نسجل لكم فيديوهات على اليوتيوب. شكرا على المتابعة، الله يخطيكم عليا. gros bisous البنات.